I've been taking mornings slowly, waking up with the sweet sound of the birds, reading books and sipping coffee. I forgot how much I love. بهذا الفيديو رح نزور مدينة ملكية عريقة بضواحي لندن. بهي المدينة اندفنت الملكة البريطانية السابقة إليزابيث الثانية مع زوجها الأمير فيليب وأجدادها. رحنا على سوق وينسور الملكي، وكنا محظوظين نشوف تبديل حرس القلعة، وأخذنا جولة بنهر الثيمز. How lucky we are. It's like time. إذا مالك مشترك بالقناة فاشتراكك بيحفزني إني أعمل فيديوهات فيها معلومة مفيدة وصورة حلوة. أنا معاذ وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. Savoring the days before they're gone. I wonder how it took us this long. كان علينا نسوق حوالي 25 مايلز لنوصل لوينسور من لندن. الطريق أخذ معنا حوالي ساعة، لأن بمعظم شوارع لندن السرعة 20 مايلز. لوحات تحديد السرعة بالمملكة المتحدة هي بالمايل. كل واحد مايل يساوي تقريباً 1.6 كيلومتر. أقصى سرعة في بريطانيا كانت 70 مايلز بير أور، أي ما يعادل 112 كيلومتر بالساعة. صفينا السيارة بموقف اسمه الهوم بارك. دفعنا 12.8 باوند لأن كنا مخططين نقضي اليوم كله بوينسور. أول ما طلعنا من الموقف شفنا قلعة وينسور الجبار، ولاحظت أنه بكل دقيقة تقريباً بتمر طيارة من فوق القلعة، لأن مطار هيثرو يلي يعتبر ثالث أزحم مطار بالعالم بيبعد فقط 16 كيلومتر عن مدينة وينسور. قطعت الشارع، فكان في مدرسة القديس جورج للأطفال بين 3 ل 13 سنة، وصورت الساحات هنيك. بعدها فاجأوني كم سائحة ببعض البوسات على الكاميرا وخجلوني كتير. فيكن توصلوا لوينسور بالقطار. مدينة وينسور فيها محطتين قطار، والطريق بياخد تقريباً نفس زمن السيارة. كان لازم نأسرع لمكان تبديل الحرس، لأن معظم الناس كانوا عم يروحوا لهديك الجهة، وكانت بعض الشوارع مسكرة ومكتوب عليها تغيير الحرس. بيتم تغيير حرس القلعة كل يوم 3 وخميس وسبت الساعة 11 الصبح. بعد ما انتهوا الحرس من العرض رحنا تمشينا بالمدينة لحتى نشوف تاريخ وذكريات الماضي الجميل. مثلا هاي البحيرة عمرها أكثر من 80 سنة، مصممة بطريقة هندسية جدا رائعة. كل شيء ضمن أسوار القلعة بيعتبر من أملاك الملك الحالي البريطاني الملك تشارلز.
مدينة وينسور بتبعد 34.9 كيلومتر عن مركز مدينة لندن، وهي المدينة بتقع جنوباً تحت نهر التيمز، واللي بيفصلها عن مدينتها التوأم يلي اسمها إيتون. المدينة الأصلية كانت قبل بناء القلعة ب300 سنة، وتم بناء القلعة بالقرن ال11 بعد الغزو النورماندي لبريطانيا عن طريق الملك ويليام الفاتح. اعتبرت القلعة من هداك الوقت مسكن ملكي للحكام إلى الوقت الحالي. كانت الملكة البريطانية السابقة إليزابيث بتقضي أغلب أوقاتها بالقلعة. قبل ما تموت كانت تعتبر هذا المكان كتير حميمي، لأن فيه أغلب ذكريات طفولتها، ووصت أنه تندفن بكنيسة القديس جورج بداخل القلعة. هاي الكنيسة انبنت بالقرن ال14 بعهد الملك إدوارد الرابع. فيها قبور 11 ملك وملكة من ملوك بريطانيا، من ضمنهم الملكة إليزابيث الثانية وأبوها الملك جورج السادس وهنري الثامن وتشارلز الأول. في بريطانيا بيتم عقد زواج ودفن الملوك والأمراء بإحدى كنيستين، واحدة اسمها ويستمنستر آبي بلندن عند برج الساعة، والكنيسة الثانية هي كنيسة القديس جورج بداخل قلعة وينسور. وهون ركبنا باص على شكل بطة وعملنا جولة ساعة بمدينة وينسور، ونفس الباص نزل بنهر الثيمز وكلفتنا الجولة بحدود 27 باوند. Good afternoon, my little ducklings. My name's Liz, I'm going to be your tour guide today, and this is Paul, he's our driver and skipper. Hi Paul! Hi. Now, I don't know if you've noticed, but we have Windsor Castle on our left-hand side, and there is a tower coming up on the corner, it's called Curfew Tower. There are bells at the top and there's dungeons at the bottom. So if any of you misbehave on our trip today, no matter how young or old you are, we will be sticking you in the dungeons. We're going. Whoa! Did you all enjoy that? I told you it was the best part of the whole trip. Do you remember how we kissed in the kitchen as the coffee pours? By the end my face was sore from your stubble, but I still wanted more. And all the miles that we spent in the air, where we're going I don't care. I'm just so glad that you were there that night in the restaurant, because I got to say, so I'm in love with you, what are we gonna do? So I'm in love with you, what are we gonna do now? Make me feel loved and treasured. You are water in the desert, my fox, my missing puzzle piece. You make me feel loved, protected. Boy, we could talk forever on the couch, sipping bourbon, please. And in the morning we will start up the French press. I'll be thinking to myself, how did I get so lucky? Your heart is sweet like honey. And in the evenings when we settle in bed, it's like you're in my head. How did I get so lucky? So I say it again and again. So I'm in love with you, what are we gonna do? So I'm in love with you, what are we gonna do now? Make me feel loved and treasured. You are water in the desert, my fox, my missing puzzle piece. You make me feel loved, protected.
Or we could talk forever on the couch, sipping bourbon, please. Making out in the back of that Prius, no bikes in there to interrupt us. In your favorite spot behind my ear where nothing in the world can touch us. Sometimes you take my breath away. I hope I never forget to say, so I'm in love with you. What are we gonna do? So I'm in love with you. What are we gonna do now? Make me feel loved and treasured. You are water in the desert. My fox, my missing puzzle piece. You make me feel loved, protected. Or we could talk forever on the couch, sipping bourbon, please. So I'm in love with you. What are we gonna do? So I'm in love with you. What are we gonna do now? بعد ما استمتعنا بهالمناظر على ضفاف النهر وسمعنا هالأغنية الحلوة، رجعنا على مركز المدينة لنتمشى بسوق وينسور الملكي. السوق كان متنوع وكبير، فيه من كل الماركات، من رولكس للساعات الغالية لمحلات الألبسة الشعبية. كانت محطة القطار الثانية موجودة بداخل السوق، وبدأنا ندور على شي بارد لنرطب فيه. لفت انتباهي هذا التمثال على شكل تور مصنوع من مسننات قديمة وخردة، كان موجود عند مدخل السوق الخلفي. بنص السوق لقيت بياع فواكه على البسطة، لفت انتباهي من بعيد. رحت لعنده واشتريت صحن فريز ب3 باوند. سألته وين فيني اغسل الفريزات، فدلني على سبيل مي للعموم بآخر السوق باتجاه القلعة. بعد ما قضينا ساعة ونص بالسوق رحنا نشوف بيوت المدينة الشعبية. لاحظت انه كل البيوت إلها أكتر من مدخن، وما عرفت ليش لحد الآن. أخذنا دورة طويلة حول المدينة لنوصل الاتجاه الثاني للقلعة عند الممشى الطويل اللي طوله حوالي 5 كيلومتر. وهون لاحظت هاي النبتة أو هاي الزهرة اللي كنا نلعب فيها نحن وصغار، كنا نسميها كوكية أو كوكو. نفخت هيدا الكوكو أو الكوكية وتمنيت أمنية حلوة، وكملت طريقي باتجاه المدخل الثاني للقلعة.
بنهاية الممشى الطويل اللي مقابل الباب الرئيسي لقلعة وينسور كان في تمثال الملك جورج الثالث. وهون وصلنا لنهاية فيديو اليوم. إذا مالك مشترك بالقناة فبتمنى تدعمني وتشترك وتحط لايك على الفيديو. أنا معاذ وأهلا وسهلا فيكم.